وصفة البيض الاسكتلندي من الوصفات الجميلة، او كفتة البيض. النهاردة هنعملها من غير لحمة، هنعملها بالفراخ وطلع تحفة وطعمها خطير. استخدمتها الحقيقة في العشاء، وممكن نستخدمها في الفطار، ممكن تنفع للولاد برضو في اللانش بوكس. طعمة جميلة ولذيذة وسريعة وتجهز في دقايق. ممكن كمان نستخدمها في الغداء لو انتي مستعجلة. يلا نشوف الطريقة مع بعض، بس ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير لو عجبكم الفيديو. عندي هنا استخدمت وركين من الفراخ مخليين من العظم، وزنهم تقريبا 250 جرام. حطيت بيضة وملح وفلفل وتوم باودر وبصل باودر، وقلبت الخليط كويس جدا. سلقت. كان عندي بيض بلدي اللي هو الحجم الصغير. سلقت البيض وملحته بالملح والفلفل. استخدمت البيض صغير، ممكن انتوا تستخدموا اي بيض عندكم طبعا. لو مش متواجد بلدي ممكن نستخدم اي بيض، بس ننقي البيض اللي يكون صغير شوية عشان حجم الكفتة ما يبقاش حجمه كبير قوي. بديت اخد قسمت الاجزاء دي لاربع قطع، يعني هي اخدت اربعة، يعني الربع كيلو ده قسمته على اربع قطع. وبديت احشيه كده بالبيض زي ما انتوا شايفينه، وبحاول اقفل عليه حلو قوي كده. وببتدي اجهز عندي بقى، ممكن نحطه في اي قالب صغير في الفرن، او نحطه في الاير فراير. انا الحقيقة حبيت اجربه في الاير فراير، ما اخدش وقت خالص، يعني تقريبا اخد حوالي ربع ساعة او تلت ساعة في الاير فراير، وطالع جميل ولونه احمر زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. بعد ما خلصت كل الكمية دهنت الاير فراير بالسمنة. طبعا السمنة عشان تديله ريحة حلوة، لو كمان لو في سمنة بلدي تبقى جميلة. وبديت احطه في الاير فراير، وهظبط التايمر بتاعه على تلت ساعة، ما اخدش تلت ساعة يعني. ودهنته برضو بالسمنة قبل ما احطه. بحطه اول 10 دقايق، وبعدين اطلعه اقلبه زي ما انتوا شايفين كده علشان يستوي من جميع الجهات. وزي ما انتوا شايفين برضو، شايفين التماسك بتاعه جميلة جدا. اول ما اخدت لون كده بالشكل ده، وطبعا استوت من جوه، طالعة تحفة وجميلة ومتماسكة وطعمها خطير. عايزة اقول لكم ان هو تنفع في اي وقت، تنفع كمان في مناسبات، ممكن في اعياد ميلاد. جميلة جدا، ممكن نقطع منها شرايح، بس انا قطعتها على قطعتين كده. انا كنت عاملاها الحقيقة في العشاء. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير. باي باي.